السلام عليكم. كنبغي نبارك لجميع المغاربة حلول الذكرى 50 للمسيره الخضراء المظفره، المسيرة اللي غيرات التاريخ ديال المغرب بفضل الذكاء والحنكه ديال المغفور له حسن الثاني طيب الله ثراه، الملك العبقري. العبقرية ديالو اللي دابا العبقرية ديالو كتعطي نتائج ديال هادشي اللي عشناه. ذكرى عيد، دابا غتولي عندنا عيد الوحدة اللي كيتصادف مع 31 اكتوبر. عندنا نتائج ديال الذكاء والتفكير والبعد ديال التفكير اللي كان عند جلالة المغفور له الحسن الثاني طيب الله ثراه، اللي كنعيشوا دابا النتائج ديال هذيك l'intelligence ما شاء الله اللي كانت عنده. الله يرحم الحسن الثاني في هذا النهار، مبدع المسيرة الخضراء، واللي استمر جلاله الملك محمد السادس الله ينصرو على الطريق ديالو اللي عطانا دابا هذه النتائج كما قلت لكم ديال 31 اكتوبر، القرار التاريخي ديال مجلس الامن اللي كيثبت مغربية الصحراء، كياخذ الحكم الذاتي كافضل حل وافضل وسيلة لهذا النزاع المفتعل. donc مبروك لجميع المغاربه، عيدكم مبارك ان شاء الله بالنجاح والتوفيق لهذه البلاد هذه، وتمشي من الافضل الى افضل ان شاء الله، وتكون في التطور ونشوفها ان شاء الله كما بغينا، تكون بلاد للجميع، بلاد كاع المغاربة من طنجه للقويره، تكون بلاد اللي كلشي يعيش فيها بكرامه، تكون بلاد اللي كتعطي للجميع ان شاء الله يا ربي. donc عيد مبارك لجميع المغاربة الاحرار في المغرب، داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. بطبيعة الحال ديما بالشعار الخالد ديالنا: الله، الوطن، الملك، والصحراء مغربيه، شاء من شاء وابى من ابى. المغرب في صحراء، المغرب في صحرائه والصحراء في مغربها، الى ان يرث الله الارض ومن عليها. السلام عليكم.